لا تطغوا في وأقيموا الوزن في القسط ولا تخسروا الميزان وخلق
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان عامر الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن फोटो बनाने लगता है इसलिए بسم الله الرحمن الرحيم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله